إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Is white, be proud of that white skin that Allah gave you. Your hair is red, your hair is nappy, your hair is woolly, your hair is black, is blonde, doesn't matter. These are insignificant things. The real thing is, the real knowledge